السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا يا الناس، اسمعوا مليح وشوفوا نهضروا بالدارجة. نيويورك وقراوه: مجلس الأمن يناقش الأوضاع في الشرق الأوسط بما في ذلك القضية الفلسطينية. يرحم والديكم، هذه فلسطين، la chaîne de Palestine، وراكم قريتوا، زيدوا عاودوا ليه. مجلس الأمن يناقش الأوضاع في الشرق الأوسط بما في ذلك القضية الفلسطينية. صح، هذا مجلس الأمن، راكم تشوفوا، اسمعوا مليح. مجلس الأمن هذا اللي راه يحكي على فلسطين، أي آمنة فلسطين. شوفوا الناس، السلاح اللي خلق الامريكان اكل وخلقوه اليهود اكل، وين سيوه؟ وين داروا ال banc d'essai تاعو؟ في غزه. تموهم قلبوها des ruines. اي سلاح جديد يهضروا عليه يقول له وين نديروا la banc d'essai؟ في غزه. يعني تموها بيها بعبادها. حتى دوك des produits chimiques من الاسلحة اللي دزوها ثم بقات تمشي contagieuse، ومازالوا يضربوا برك، مازالوا. قال لك اتفقوا على وقف الحرب، اتفقوا برك، ماهمش حبسوا، ومازالوا يضربوا ومازالوا يموتوا بالسم نتاع الاسلحة المطوره اللي دارتها اسرائيل والولايات المتحده. هما اكل، يعني الحلف اكل متفاهم. ويجي يقول لك مجلس الامن يناقش الاوضاع في الشرق الاوسط بما في ذلك القضية الفلسطينيه. سبحان الله، كيفاه؟ وراه الامن هذا؟ هاكم قلبتوها des ruines، هم des ruines. سبحان الله، ما خليتو فيها والو. وراهم الارهابيين، الارهابيين اللي تموا فلسطين ولا ويناه؟ ها هذوك كيما راهم ارهابيين، هذو اللي راهم يهضروا في مجلس الامن هما الارهابيين. United States كل كيما راهم هذو اللي كانوا الدول يهضروا اكل في نيويورك، اكل ارهابيين واكل متفقين على فلسطين. لا عرب لا حياة لمن تنادي، غير يسمعوا برك. وهاك تشوف هذا l'interprète، هذه la productrice، ها هي ترجم بالعربية وذاك وعاجبها. normalement والله ما تنعتها، والله ما تهدرها. هذه ما تخصش العرب، هذه راهي ضد العرب. هذا مجلس الامن هذا وش يناقش؟ يناقش الشيء اللي داروه في غزه، اللي تموها غزه، تموها باكملها، شمالا جنوبا وشرقا وغربا، بها بعبادها. طلقوا فيها السموم تاع كل الاسلحة اللي خلقوها، اللي خدموها مطوره جديده. سبحان الله العلي العظيم. ويجي يقول لي انا مجلس الامن يناقش، وهذه المترجمة هذه تهدر مجلس الامن. احشمي، normalement ما تهدروش مره. يوم يقتلوا في خاوتك اللي راكي تهضري بالعربيه، غير الا عدتي تي ما كيش مسلمة حاجة اخرى. هذه حدي علينا. هذو كل وجوههم وجوه ناس باللي ضد الاسلام وضد المسلمين، وما يخليوش المسلمين يطلعوا، impossible. خليهم في الرعب تاعهم. تصوروا تايا انا كي قريت نيويورك، ها هي زيد نعاودها لكم: نيويورك، مجلس الامن يناقش الاوضاع في الشرق الاوسط بما في ذلك القضية الفلسطينيه. سبحان الله العلي العظيم، وشن هي هذه؟ قولوا لي برك هذه وشن هي؟ هذا راه شيء محال، راه ضد المسلمين. المسلمين لهنا يفيقوا. كيفاه مجلس الامن يناقش؟ وش يناقش؟ وين راه الامن؟ فلسطين راهي امنه، ها فلسطين تميتوها، غزة راكم صيتوا فيها الاسلحة اكل، ما خليتوا حتى سلاح. السلاح المطور الجديد اكل عند اسرائيل ولا في الولايات المتحده. والله في اي دولة يمدوا لهم ليهم، هما اللي يسيوه، متفاهمين الكل، متآمرين الكل، يمدوا لاسرائيل واسرائيل تضرب الكل، ما الكل ضد الاسلام وضد المسلمين. ويجي يقول لي انا مجلس الامن يناقش، وش يناقش؟ قال لك اتفقوا باش يحبسوا النار، وراهم اللي اتفقوا مازالوا يقتلوا، مازالوا يموتوا بالسم نتاع الاسلحة المطوره الجديدة، مازالت هم ساكنهم تحت الركام، الماء عليهم، النوع عليهم، البرد عليهم، السمش عليهم، المرض عليهم، كل شيء عليهم. سبحان الله العلي العظيم. من بينهم ما كانش اللي راح يعاونهم كي وقفوا النار، على بالهم باللي راهم يتموا فيهم بالسم، وعطاوهم داو عليهم الاعانات. بصح الاعانات وين داها؟ داها الرئيس تاع فلسطين، راح converti ها en euro، وزاد مد لل maire نتاع بيت لحم وساحور وبيت ساحور، راحوا داروا بها les festivals. سبحان الله العلي العظيم. راهي c'est une base، c'est une base غزة، راهي c'est une base اليهود يسيو فيها سلاح باش نهضروها بالمفرز. فيقوا يا العرب والسلام عليكم.